تعباي دلي ياسين ياسين بين باتي سلام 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 كم يلهم وعني دور بعد ساي أبصحكم أبصحنا يدلني بمقصال يو لما عنتي قدام سعر مشت أب سيرة انترتينمنت حدث ظرفي فالنتاين زي التلاقي كله تدرفاتكم نتي يوتيوب سبسكرايب نتي درفون هنا صايركم ريتهم نقتونا بتحتنا إلاكم سناي بعل فاسق يكون لنا بتعمير فاتيكم تعمير زخوركم يمتشكم فالنتاين زي الصراحة يصرح له فالنتاين ترجموا انتي مقانون مدرسة صراحة تصرح زلمو آتيكم هنا صايركم هولو متشكم ود صحيح حكومي كم مقلة تعباي دلي ياسين ياسين بين باتي